السلام عليكم. دي سيارة كيا جات لنا ما تشتغل، تفتح سويتش لكن طبعا ما في لمبة او علامة الماكينة. تمام. فكينا وفحصنا الضفيرة، لقينا ما في كهرباء واصلة للكمبيوتر من الاساس، وفي التماس بين الخطين. الخط اللي يجي هنا، بسم الله، الخط اللي هو الابيض والاصفر في التماس بينهم، وما في اي كهرباء. بعد الفحص وصلنا ان التماس داخل علبة الفيوزات. فكينا العلبة من الداخل. تمام. حصلنا المين ريلي، لو تشوفوا هذا هو المين ريلي، مكتوب جاره اهو، المين ريلي، ريلي نمبر 5. شوف الريلي مضروب. تمام. طبعا احنا وصلنا للفيوزات بعد ما فكينا الافياش، ونفحص برضو الالتماس مجرد فكينا الافياش حق علبة الفيوزات، الالتماس راح. تمام. نوصل الالتماس يجي، فالالتماس من الداخل من القطعة هذه، يا اما بندور على القطعة لحالها، يا اما بنغير ان شاء الله علبة الفيوزات كاملة. السلام عليكم. هذه السيارة الكيا بعد ما غيرنا فحصنا ووصلنا للمشكلة، العلبة هذه فيها مشكلة، الكتاوت محروق وفي التماس في الضفيرة، واتحرق كمان بسبب حرق الكتاوت والالتماس، اتحرق الكمبيوتر، غيرناه وبرمجنا السيارة، والحمد لله السيارة الحين تشتغل بدون مشاكل. هذه السيارة بعد البرمجة.